الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، أية مثل الموضوع يفرد نهضر السيد بفضل الله وبرحمته، إذ يون الموضوع في أعلى الأهمية ذين يسيقب به سيد ربي سبحانه وتعالى من العمل للإنسان وماذا قلنا وياشي يصدق بها ونشتغل ذين قرن الإخلاص في العمل. ما دريني من الإخلاص أي مثلا ما هي من عمل أن يخدم العمل مرة أفضل من سيد ربي وحدس ودي جلالة كرام كويس. ذا شو بالمعنى الإخلاص؟ ذا الشيء اللي مثلا ذين يخدم الإنسان ذي العمل، ذين يخدم جميع الحركة ذي يخدم الإنسان التي يخدم أفضل من سيد ربي وحدس ودي جلالة كرام كويس النظام الزخي الخاطرينس ذود من سيد ربي وحدس أي مثلا. والشيء أنا أعطي باللي سيد ربي الخالق سبحانه وتعالى في كيس الأهمية القرآن يقارب دون الحديث القدسي. سيد ربي العزيز سبحانه وتعالى إن الإخلاص سر من أسراره، إذ السيون السر ذي الأسرار إن أودعته قلب من أحببت من عبادي. إن السلسية السرية السرقين إن السلسية الزخر يقول العبد يحميه. إن أرثي يتصوض الملك باش الذي يكتب، أرثي يتصوض الشيطان باش الذي يستفسر. أكيد مثلا إن لا يطلع عليه ملك فيكتبه ولا شيطان فيفسده. إذن أنا أعطي باللي من الإخلاص هو جنيد الإيمان، الإخلاص تجمد هو جنيد العبادة. التغيير مثلا باش أنا أقل سيدي ربي الخالق سبحانه وتعالى يرس ذي عبد يرس ولاش الوسيط يارك اللي سيدي ربي غير دقيقة قضايا غروية ماذا قلنا تخدم أين كنت تخدم ذاك اليوم أفوذ ميسيفي تخدم ذي إزرات ماذا قلنا ماشي أفوذ ميسيفي تخدم ذي إزرات ولاش كلا بوينا في نقيل الملائكة مكتبنا راه غاين إلا ندخل يقول يلعب يكتبنا هنا يخدم يلعب ولكن أين إلا تقول لي صوص بأن الرزق أدخل من العمل اللي كتخدم ذاك اليوم أتكتبن في الله اللي عايزنا راك يبغي ولكن باش تزر مالك مخلص لله عملك أزمنا هذا الولي وزرين أزمنا كذا ماذا قلنا أتسيو ذا الزرم بلي ماذا قلنا فض ما ربنا في تخدم لنا غاية أزمنا هذا الولي حاشا وين نقدر يخليك وياه. يقال سيدي ربي الجوالي سبحانه وتعالى في آيات متعددة في القرآن الكريم. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. إن دوينا يرجون لقاء سيدي ربي ثمني سيدي ربي إن الذي يخدم العمل ينس سيدي ربي وحدس وسيخدم على ما شريك. خاطر كان مثلا وين يبغى الذي يملي سوود من عايم وانت دقيقة الذي يخدم العمل يخدم أفوذ ميس ماشي أفوذ من عباد باش هذا ثمن تحل باش هذا الضرب فلاس باش هذا تسوي الكما ونسن نسقر فلان العالي فلان يسعى الرحمة فلان الصديق فلان يتظلم فلان يخدم هكا ولكن هذا يخسر العبد أذ من سيدي ربي وحدس. يقال كويس وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. ذا شروط كل عمل كما يسعى تقدم على سيدي ربي من الخالق سبحانه وتعالى ذاينا كني غنخدم غنفوذ ميش وحدس ويتيكالا وسخدم غير انا شريك الزخي كويك هتسعود شي طوح هتسماير باش كتزرني غاشي باش اهدر فلاك باش تسعود شويه الشهره انا تسعود شويه السمعه وبينك لا تخدم ذاك سيدي ربي حاشا لا تخدم ذاك الوحدس. الاخلاص ما ينوغ انه هذا اللغوي يعني مريض الانسان اسمه كاين الاخلاص اما كاين غاد الذهب الذهب يتكشنا ديال القاعه من بعد السيرفر الساعدين النيطوايين مره السيرفر الكشنا الشوارع بين الزغيس من بعد الساعدين داخل تمس حاجه ما كمل مره اين كندير خضير باش الدمن الذهب الخالص الدم الذهب لكن غادي يفضل الانسان السلعه من اسم خالص سيدي ربي باش هذا يقضي كما يتمثل والعبد واش اللي يتخلق واللي يتخلق باش هذا يخدم سيدي ربي ما شريك لا في العباده الشرك الاكبر لا في العمل الشرك الاصغر. يقال وما امروا
إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. إوا يجي مدي تسخير يعني باش غادي يخدم العامليس غادي يخدم عملا صالحا وتيخدم فوز من سيدي ربي. خاطر شي العمل الصالح، العمل الصالح مادنين لا إله إلا الله محمد رسول الله. العمل اللي كتخدم في لا إله إلا الله فوز ميش وحدش واستخدم غير ما شريك وتستبعد محمد رسول الله، تستبعد السنة في محمد صلى الله عليه وسلم. إذن أمين وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. إذن إقامة خلق معه سبحانه وتعالى قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. فظلت تظل دي سيدي ربي، أتصوم دي سيدي ربي، أتزكي دي سيدي ربي، أتحج دي سيدي ربي، أدعتمر دي سيدي ربي، أتصدق دي سيدي ربي، الحياة ديك مرة دي سيدي ربي. الإنسان المؤمن يعيش لله، الانسان المؤمن يتعيش يسيدي ربي. اي مثلا خاطر العبد شاك يخدم ويجمرك كيسول يجمرك كل يجمرك اكي يرفض ويجمرك اكي يظل كل شيء بفوس سيدي ربي سبحانه وتعالى. اين يسمح سيدي ربي ما يضر ما ويسمح سيدي ربي ويجمر لنا مثلا يضرب 70 مليار للعباد من دون ثمره. كل شيء القدر من سيدي ربي ذو القضاء اذا كما انا نعطي المثل. ولكن ما نخسر العمل الانسان يخدم من العمل يسير لنا الاخلاص ماشي نرفض من سيدي ربي غير يخدم واستقبل يا ربي سبحان الله واستقبل يا سيدي ربي. خزرت كان امام كي قالوا النبي مشيح صلى الله عليه وسلم إن أخوف ما أخاف على أمتي الشرك الأصغر. قيل وما الشرك الأصغر يا رسول الله؟ قال الرياء. ما نفذ من العابد ماشي نفذ من سيدي ربي في الجهة كي يعجب المكيف غير ورس العمل نينيك يعتبر ذا الرياء. والرياء الإنسان ويتشفى غير يسيب غير سيدي ربي ويسيق بيارا سيدي ربي العاملين. الظلم أفذ من الغش ويسيق بيارا، الظلم أفذ من الغش ويسيق بيارا، الصدق أفذ من الغش ويسيق بيارا، الحجة أفذ من الغش ويسيق بيارا. خزر كان هذا خطر سيدي ربنا الخالق سبحانه وتعالى ما يوضي عن غابورس أذي جعل يخدم كان بين العين ولكن سيدي ربي ماشي نفذ به في تخدم. اذهبوا إلى الذين كنتم تراءون في الدنيا هل تجدون عندهم جزاء. فخدمت تفوذ من الغشم حتى ونفكنا الأجر الاثنين. يقول كان نعمل إذن الإخلاص إذن العمل الباطني العبادة الباطنية وجنرات جزريون ما تزرد ويكز ما الذي زر مفوذ من الغش في الزرات ما غير ويكز ما الذي زر فشو من إفكت صوصو من العبد مريليون داغري يسد ذين في كيما أولو كان غاثد دينس أفد ولكن أهف ذي ثمورتي قلنا ويتصوصو مرة ولكن ما ديو غاثد دينس يفدني مرة وزمنا ذي يصوم من الاثنين ولكن ويكز ما الذي زر مفوذ ما ربي في وزمنا غافوذ من العبد باش وتستازل حاشا وانت داخل. إذن وكين العمل الباطني حاشا سيدي ربي في زران وإذا قال أنا العبد أدس يخدم أشريك أدي يخدم العبادة ينس نغير يخدم العمل ينس أفوذ من الغش الذرية وش يقبل سيدي ربي العمل إذا قال عقيك أيام أيت مثلا يقرد سيدي ربي مقويس عزيزا ولقد أوحي إليك الرسول صلى الله عليه وسلم يديس خطاب ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. إن دو حاجة ديكشيني ذا مزوارو يدري ذا غسل ذي الجارو ولكن يستيث ذي الخطاب ذا مزوارو. إن أوحينا إليك إذا نصلي ديفدو وقف يدي دري مزورة إني سو حاجة ديكشيني أما كندو حاجة الأنبياء إذا نوقفي ماذا قد تخدم ذا الشريك ذي العمل نينيك يدخل ذاك ماشي ذا فودمي وقفايا خالص يدخل إني سنحط العمل إني سنة خسر أكيد مثلا يقبل الله فاعبد خاطر كان ودينا بل فاعبد الله ولكن بل الله فاعبد يجوال ذي المفعول أقبل الفعل على خاطر شي باش يرى العبادة نيم خالصة لله ايش يدير بي واحد ولاش ولا ضرورة زيادة ذي في يجبر بل الله فاعبد ودينا بل فاعبد الله يجوال دي سيدي ربي خاطر سكن على نعبد وسن سكن وسع على الحظ أي مخلوق في الدنيا داخل العمل أنا نخدم خاطر يقدر نخدم فوز من سيدي ربي وحدث بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. كما يتمثل سيدي ربي قد وبيس عزيزا يا أيها الذين آمنوا لأواخر سورة الحج إن يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. ذي ما نبقي اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم. الركوع والسجود سكين داخل العبادة ولكن بكيس تسد العبادة من بعد الركوع أكل سجود. على خاطر الركوع أكل سجود سكين داخل الصليف وتصليف
أعظم شعيرة من داخل الدين التظليف. الصلاة عماد الدين، من أقامها فقد أقام الدين ومن تركها فقد هدم الدين. يدينا الرسول صلى الله عليه وسلم تركيس تيمس ديننا تظليف. لكن في الركوع السجود من بعد يقال واعبدوا ربكم، أي خطر من ذاك يدينا أتسخذ من تظليف لكن ونس الإخلاص، أتسخذ من الدين والمرة الإخلاص، أتعبد سيدي ربي وحده واستخدم ما لا شريك. كما يثبت واعبدوا ربكم ودينا واعبدوا الله إن واعبدوا ربكم. على خاطر من الربوبيه اذا انت غادي خيقا، اذا انت غادي رزقا، واذا انت غادي عسل، واذا انت غادي حاسبا، واذا انت غادي تذل وتشكسر شويه، واذا انت غادي حاسبا يعني يوم القيامه وانت تشكش من الجنه لا تشكش من غير جهنم. كما يثبت على ربي. اذا واعبدوا ربكم يقال وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. الركوع السجود الصلاة من شعائر الدين، من العبادة الشعائرية ذين الله نقرأ سيدي ربي من الخالق سبحانه وتعالى. ولكن نتيح بسنة خلق مع زوز القوايس القوانشتاقين إنه فعل الخير أخطر أتخذ من الخير يقرأ العبادية قديسي أتشفي ضمنك يقرأ من كي دقيقة وتخذ من الخير العبادية قديسي إذا لعلكم تفلحون باش أدير محل عفوا بدوني أدير محل يخرج. سيدي ربنا الخالق سبحانه وتعالى قال في الحديث القدسي إن أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا أشرك معي فيه غيري تركته وشركه. إن الكلمة حوايج غير يخدم ولا شريك داخل العاملين. ما تظلم وتقرر باش تسقر العباد يتظلم باش تحل الكونفيونس الغاشيم تظلم فوز مربي تصدق غير فوز مربي توزن فوز مربي إن ولكن ماذا قلنا غيخدم ما شريك ما بيس زدخي كويس وزمير راه سوي سيدي ربي ما سخم شريك داخل كويس خاطر سيدي ربي يطلع في القلوب غاسل كل يوم زمير زر الملائكه وزمير زر ولكن سيدي ربي يزرع وين يخدم غير فوز ميس إن ماذا قلنا غيخدم ماشي في اللي كاينين في عيا جايه ماشي غنفوز ميم إلا دات تجغوي إنك إني فيك خدمك العمل نيمس الورس راه يروح أسيني روح هذا وين تسوابي غير ورس أي مثلا. العبد المالي اللي يخدم العامل ماشي غنفوز من سيدي ربي في العبادات ناخذ الصدقات أي يبغى يخدم مرة غنفوز من سيدي ربي آدي قال يتشبه ذخلق مع سبحانه وتعالى إن كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب. العبد ونميلا شو الشيء ونميلا قالوا الذين كفروا أعمالهم كسراب أماكن ما يشدوا من العبد الجبريل من بعد يطجني غادي وثرك نغا في القاعة من بعد يولي نشغلوا فرعوا هكا ومانة اسدي سفان نتساعد الحامو ذا صغير يطجني غادي وثرك مثل الحب جبريل القدرون تسوي ضمان مسوف للقدرون هذه يجعل العبد دابا هذا راح هذه يسوق أماكن أتي الطفع عطش بابيس هذه يسمى قلب بعيد السفان ومن يطجني إن ولكن ما يروح هذه نمو يتسافر من هذا يسوق ذا شو غريات إن ذا ديال سيدي ربي سبحانه وتعالى الزادس وإنك نمودي إرادي الحسبان على خطر وجدي لا خاف أريلي ويجد الهدركة ديال سيدي ربي الزادس إن ذينا ما سيوف في الحساب نس وذي غير الزاخلي الخطر ولكن ذينا ما ديال الزادس ذينا أذي جازي مسوينك نخدمك كما يثبت. إذن العمل الصالح أن يخدم العبد مخلص أفضل من سيدي ربي وحدث ودي يتبع في محمد صلى الله عليه وسلم. ثلاثة آيات مثلا فيما يقرر في محمد صلى الله عليه وسلم ثلاثة غيفات الشعر جهنم يوم القيامة ماشي دينك ديكار العبد الزقي الخطر سيدي ويجيني والطوق ثلاثة من داخل المجتمع البشري ذينا تحسب تصير ذا نفوس ولكن أميكاكش من جهنموية إن الثلاثة يجين يون العالم يون العالم يون النظام المنفق يون الشهي سبحان الله. إذا تظهر ذلك الزاد سيدي ربي الخالق يقدرنا واش بيعنا النبي صلى الله عليه وسلم إن تظهر يوضع العالم الناس ينام ذا شو فكرة كيد العلم ذا شو تخلص العلم النبي أزديني وينام أسينا سيدي ربي غريب والصغرى والسفرة الفقهاء السفرة أزدي يحكم ماشي سنة أسينا أفضل من يخدم عن اشتكي أزديني سيدي ربي تشكر الله ماشي أفضل من وجود خدمة الحقيقة عن اشتكي ولكن ماشي أفضل من وجود خدمة باش تسوي الغاشة وتقول كما ولسد أسقر وغيد العالم إن يشوف فعلا إن يسرق للدنيا تهدر في الله التاريخ وتفكر في الله إن يسوي ولكن داك يمد في ظهر ماشي أفضل من وجود خدمة إن يسوي تسر جهنم أن يغير وينك نما المنفق يفكر يصرفين يقدر يعطي السيني باش تخلص الشيء يفكر أسيني يفكر في الفقراء يفكر في المساكين يفكر في الجوامع يفكر في إبادات الصدقاء خدمة أين أخذ من هذا الغشيم إناس خدمة تفوز بك سيدي ربي أسيني تاكي تسكر في البيس
تخدم هذا تخدم ذاك ولكن ماشي نفوذ ما في تخدم الناس تخدمت باش تسقر باقي الساخين وكما يسعى رحمه كويس الناس وفعلا الناس جاك دي الدنيا كيتصدر شنو المثال اللي كتسوي الناس ولكن دائما تسكدوا في ضرر على خاطر باش نفوذ ما في تخدم الناس سوي تسجلنا أن يغير وسيلة النظام هذا شاسيني وكما غير اثنين مرة يفكر قرويس دي الجرام يفكر قرويس دي الغزوان أسيني ما سيدي ربي يفكر المثغة الشهيد أفعل جلاك أسيني ما رجعت باش غنفوذ في الخدمة تسكرني أسيني خدمت باش أسقر وقت الشجاع وأسقر بالبطل وأسقر ستايرو أسقر إنيس ولكن إنيس حقيقة إنيس الدنيا التاريخية ولا دوا ديالها إنيس ولكن ذاك غرور يمدوا في ضرر على خاطر ماشي مفروض في الخدمه. اذا الانسان اللي حرصي ما يسمى قال ويدين يخدم لانه يخدم لا التقاليد الغاشي اللي يوني خزار الولد دفع في سنه على خاطر ماشي مفروض من سيدي ربي اياك واياك اتظلل اتقرض من الغاشي كنسقر اللي تظلم اياك واياك اتزومض نغا تحجر نغا تعتمر نغا تصدق باش ادفق ديما كنا نحكوا في ذاك غاشي العملي يروح اذا من يكون قيم لنا دي خاطر يقول تفضل تخسر الدنيا تخسر دي خاطر اذا يقال سيدي ربي ديال الحسبان تخدم دايما تسمى تخدم دي السير خدمين هكا ايت مثلا باش سيدي ربي يتسمى غير ويا وني غير يتسمى ايت مثلا اذا الى اذا عقلك العبد يسعى الاول يخدم ديال الرياء يصفى جالس سيدي ربي الاخلاص ديال العمل وجد حميتي أخلق مع زوج يقرب الأمين يقرب سيدي ربي على لسان سيدنا إبراهيم الخليل ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. القلب السليم ذي القلب خيان ذي الشرك يخلق ذي الكفر يخلق ذي النفاق يخلق ذي الرياء حاشا الصفا حاشا الإخلاص حاشا الإيمان في الزغم ذي القلب السليم والقلب السليم يحمي سيدي ربي سبحانه وتعالى. كما يتمثل العبادة السير ماشي كورة تشوف فرغة يفر العبد مانيس هذه تظلي خاطئ حاشا ولله الإنسان المتدين تعالى من الدلغة ورس ولكن أتخذ من جهودي كما كان سيقاريون العالم يناش جهد في سيديو 20 سنة باش تشوفوا هذا الرياز داخلي باش تفاوي داخلي أتسكن ديماني حقيقة المدينة لا نحمد ربنا جدا نشكر ولكن الإنسان أدس في الخاطر دياليا أدي تعبد أدي تسميع متعدى أدي وثدي وخاف الناس أدي خدم العامل دائما أفد من سيدي ربي وتسمع قيانا ماذا ذم دحيك من تحني غاشية ناخذ ذو ميكدو ما هذا رب لك إلها أنا يخسر تسمع قيود من سيدي ربي وتسمع قال رموذ من الغاشية كما يتمثل الرسول صلى الله عليه وسلم الناس الصحابة الكرام الناس أمسينا نروح ندير الغزوة الناس إن في المدينة رجالا ما سرتم مسيرا ولا قطعتم واديا إلا كانوا معكم شاركوكم في الأجر حبسهم العذر. الناس الصحابة الكرام الناس ملحون داخل الغزوة الناس زرم باللي لن العيب يركزني نجيغ للمدينة الناس ابنين للمدينة الناس مثل إذا عدى مغفاسي فعدى الفلاس ما تصب اليدون مثولي مولين يدون الناس شاركوا كندير الأجر إنا تقديون صحابين يا رسول الله أخشور كندير الأجر فإن نسعى أرسعون يرنون في المدينة قيمين الناس نعم الناس أخطر نيان سداقين يتلا الناس العذر سبحان الله. إذن باش أنظر باللي النية ما يتمثل قوي العبد تساقيه ذلك في دقاء الرسول صلى الله عليه وسلم من حديث عمر بن الخطاب إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. أتظل نسين تيظلا يون غرجيها بيض كيفاش يخدمن كيفاش يدنان كيف كلش ولكن إذا تظلي تقوى يقريك ندي قاعد يقرا الجالس زمان تصدق نسين كيف ينصدق جون الوقت جون الدقيقة ولكن أتصفر غير الصدقة قوي ما الصدقة قوي يقريك ندي قاعد يون خدمة فد من سيدي ربي أزدي خيب سيدي ربي لدوني وذي لخافة في سرجو ويظن أن خدمة فد من عيلة كل شيء روح كم يتمثل. إذا الخزر في الليل الإخلاص يسعى مزاي غير سيدي ربي الخالق سبحانه وتعالى الرحمن غير يسعو من عبد كويس أتسيسعو في ذلك في اليوم سيدي ربي الخالق سبحانه وتعالى باش يخدم الخير أفوذ مش وعنس أكيد يقرأوا لك إن ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. الناس أين خدمة أين كنين أفكر الفقير أفكر المسكين فكر تفوذ من سيدي ربي ونحو جرانا الديني وبعض أكيد شكار
أكديني كلهم سلي العاية نيسان كندي مدح ينس خاطر خدمة ويا أفوذ من سيدي ربي نقول رجل وغير سيدي ربي يتسرجوا ماشي غير عيبة أين ندخل خلال العمل نتشمقي ذي المجتمع كي نعيشين ماذا المجتمع لا العيبة ذوذ من سيدي ربي تسمع أدم قضية على الجبريد ودي تصار من بطل صاكي من عود دي تصار وزميلك دي يبتسم ويرنا من الابتسامة صدقة ابتسامة في وجه أخيك صدقة إدينا الرسول صلى الله عليه وسلم ولكن هذه أينك إكساك من الحقد دقيق كويس الحس دقيق كويس أثي من عود دي تصار ولا تصار سيدي تصار إذا باش أنا عقيب اللي كلام وين غير دقر مرة الرجل سيدي ربي غير يسيني في الليل أما الصدقة أما ذي خدمة أما ذي عثاب أتشحر فيك يبوس قاش تصدقوا الرسول صلى الله عليه وسلم ينادى أكلين الحول عبد إنسيم باش تصدقوا ثغاو سنغيك ما سينسيم ينادى خير ما لا يعتكف داخل المسجد اللي ينشر الاعتكاف ما يصل ديال الوقت حاجه هذاك اللي يزيد وقت داخل المسجد النبوي الشريف وذيك التصاليف فينا 1000 تزيله الى 1000 تزيله بغيت التصاليف كي تصلي ذاك 1000 تزيله ما تصل يوث النافله دينا ديال المسجد النبوي ذاك اللي كيبارو 1000 تزيله غنزل ندانيض اي مثلا حاشا المسجد الحرام 100000 تزيله باش انا نعطيك المسجد الحرام يوغير المسجد النبوي هكا مثلا خزرت كاين اذا ما تخدم العام اللي كيفوت من سيدي ربي سبحانه وتعالى أبدي كتسمرات فيك كيحمي ينادى خاطر كان الرسول صلى الله عليه وسلم ينادى في الدنيا كان ثلاثة يرجزن الجبريل يطفيثنا الحرب ينادوا زمانات صغارني يطيش وزمانات صغارني الحالة النيمة تقنوا اثنين لكن ينادوا كشمنا داخل جونا الغار ميكشمنا داخل جونا الغار يناد مازال الشيء من كان داخل كان يناد في الشرب في زروت السوق لقم مش من الغار اليوم في فيرمي كل شيء خزر كان سبحان الله فيرمي مرة يناد من بعد كلاوث باش تيكسل زبيان سبحان الله يناد كيخدم يناد ينطق يون الى فاطن اكثر بويا مثلا الناس يوم ان دعوه سيدي ربي الاعمال الصالحه اللي نخدم الناس كل يوم هنا اهات نخدم كان شويه تفوت من سيدي ربي نسرى غير الجود بنستكين الناس يزوالوا الناس انا سيدي ربي الناس روحهم زويرة الماكلة اللي بدا ديما أقبل الأهلاوي إن الساعة يحسن الباب الرماوي أكثر بوكن سنسكنا وراوي إن أساس نفكر بدا ديما باش السوليف كي مقبل السوليف كي وراوي إن أمد الذيف كما الماكلة نظام إن شيء بس بصنع ربنا مد روحها وغير ذيف كم باش هذا أسنتوى وراوي وتسول إن زويرة دي بدا ديما إن زويرة كي نمد قضار وصلوا في آخر التصن إن يسمى خدمة هذا الحال زويرة وراوي وترجع بابا ديما الناس قيمة ديالنا غير قرين سنة راه يتصل بحال ميدوكين اللي ندير ننسن الناس شفتي غاسل سوان الناس بعد الزيغ غير وراوي وفي آخر التصن ميدوكين سوان ولكن ديما ويادو ما تزرد سيدي ربي بلي غفوذ مي كيف يخدم غير شتاكيا السفر كسا تزور تاكيا يا ربي من عنك باش هذا النفا إلا تحرك تزور سنين تحرك شوي الناس يوير ما يرويسي الناس ينتقد بالسنين الناس انا سيدي ربي الناس لوكازيون اتيحت لي الفرصه باش ادخل اين توغير اين لاندي حرام اين ذي الفاحشه وين توغير وين لاندي حرام الناس ولكن مكثر كيد خزق الشيطان وخر الناس لا اله الا الله محمد رسول الله هذا خزق بالشيطان الناس ما تزرب فودني كيف خدم غادي تشتاقي وخر تزور ساكن وخر تزور سنين ايات مثلا الناس يوستيثني غشر شادنا الناس خدمن غارورين خدمن الناس ولكن في كاس تجارنا تنسني مره الناس يقرا ديون ديكسن الناس تجارنا تني غاس فكاكني جات وتيقرا غيروح الناس روحها امكي الدماء الناس دماء تجارنا تني سيناس الراس للطرف الناس هو اخفيون تجارنا تني سو هذا اخفيون الناس ثمرة أين كنيم إكسعة كندينا الناس اللي يصيروا غير الثلاثة وغير الأربعة وغير الخمسة الناس شحال السنة الناس نكنم سنة كندي الطرف وين كنيم الناس يبغى سنة ربي أرمي يروح الناس أرمي يكشف ديال البورت يكشف من الغرورة إن الناس تقضي فينا غير الجارنا تنين كيف يكفوا الغروات شتاكي إن الناس سيدي ربي ما تزرع غفود ميك يخدم غير شتاكينا إن الشوفة عندي الحرج ديال باكي ديال وحيكا إن يخدم كتزور الفغن دايت مثل السلامة إذن الإنسان دائما وأبدا أين يدخل الإخلاص فود من سيدي ربي أكيد السفر ديال العثرات أكيد السفر ديال الكروبات أكيد السفر ذاك الزردوفن الدوني أكيد السفر سيدي ربي وكي يرزق أين عندي يا خفي
إذا الإنسان ديالي خالص لله أي مثلا إلا يولي مقارن مسلمة ابن عبد الملك الوقت للخلفاء المسلمين أشنو يروح يخدم يوم الغزوة ما تمر نروح من بعد يقضى غادينا أي مثلا ويجمعنا غير كشمل هذا خير بخام قاعدوني باش يعني وعن تنيد فيرمين تابورت نينسن وذاكينا يعدونا كي سيدي ربي فيرمين تابورت نور يسير كشمل راه ينسي من هذا أمشي يخدم يكرديون يخمم يقيم كم بعيد يروح السفرة يناس يروح يغزيون نافقة يعداد الدواء الحضني يليش التابورت إضغام يصغر حتى يكشمل ينسل من الداخل أكشمل ينسل من صريتنا ربي النصر نيم يكحم يكنيم سبحان الله أسمي فوق الغزوانية يروح ينتقد وركز كي يقرأ الإسلام ابن عبد الملك ينتقد يناس ثورة ما ديني من هو مركز كي يغدي لي التابورت إلى في ديني سبحان الله يولد كيرا مرة أكو هذا ينطق الكلمة خاطر خدمن أفوذ من سيدي ربي مخلصين لله العمل يعاود يا سيستيم مليح صلايا باش هذا ديننا بينطق ولكن إن ربي حافظ يونض ينطق الدين ولكن يقيم والإساكين رمي ذيغ تصمر يروح ورس إناس الحابس اللي بغي غدا دوايا خاطر يزرع ويحب سلام أنا في فلاش باش إذا قدر تزرع يكشم على الورس الناس يكشم على الورس باش ذاك دينا انواع يديك الزن النفقني باش يليو الثبوت او انت الناس ولكن يسعى شروط الناس شنو الشروط الناس تمزور تستكبر الجائزه ثقيل الناس تستنى النظام وتصدر ضرب من باغي اسناد ضرب في سميسه طويه وتسنى ضرب في سميسه تزرب الناس تستيا النظام الناس تضرب الخليفه المسلمين الامير المؤمنين السنه الى وين يضروا الى وين الى وين الناس عاديه ما ذاك ما تخدمتي الناس عوضه ما ذاك ما خدمه الناس كيس يخدم تمثال هذا في مثلا الناس كيس يخدم ومسلم ابن عبد الملك مريد يتظلم يغلب في الاسكره مريد يدعو اشيني ربي حشريد مع صاحب النقل وين كني يدير زنكنا يجن اللي تابورت الناس حشري يدير يوم القيامه مثلا علي زين العابدين بن الحسين رضي الله عنه مثلا هذه صوت الصدقات للفقراء المساكين يونو يزرارا يعني ما سنيت صديقا يونو يزرارا ما سميت يونو سنيت ساكن امي ذا سمي امي من يزرار امي ذا سمي قموت في الجم يفوق وين كنا يسنيت شداد للفقراء تاع انت تزاد وراسل عقلنا باللي غدا علي زين العابدين بن الحسين ابن علي بن ابي طالب اذا الانسان يخدم انت مسات كما اذا الاخلاص ماشي الحاجه سهيان الى قد يكفح العبد الخاطر يستنفسيتيس باش يدير مخلصا لله مولاش الرياء الشيطان شويه كان يديك الشم مثلا يقيم عمر بن الخطاب رضي الله عنه في الصفا دخل هناك السعي بين الصفا والمروه افزروني الصفا يقيم نسد ميس عبد الله بن عمر إنيس عبد الله بن عمر رضي الله عنه إنيس يبذم إنيس خزر كان ما شاء الله الحجاج ويسلبي ويستغفر يعني يفرح مليح ولكن دا شو مسينا عمر بن الخطاب رضي الله عنه إنيس يسميه إنيس الركب كثير والحاج قليل إنيس الركب بالصحة تشي يروح ولكن يقدر يخدم الغفوذ من سيدي ربنا إنيس القليل لأن سيدي دينا سبحانه وتعالى وقليل من عباده الشكور أكما يثمثل إذن سيدي ربي سبحانه وتعالى يحمل مريدين من الإخلاص للعمل. الرسول صلى الله عليه وسلم يقرب من السبعة الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله إن رجل ذكر الله خاليا ففاضت عينه. ذي السبعة أري يستضمن دو ثيرين سيدي ربي اسماء فكثيرين إن دوينا كنين أري قيم واحد ليس ذكر سيدي ربي نتسول أدي أدغل والنس أم هو أفذ من سيدي ربي واحد وشوثي زرع حاشا سيدي ربي. يفيد عمر بن الخطاب يون يقرأ القرآن الكريم ديال الجامع ديال المسجد هكا يتسرو غالين كوالنيس ولكن ذا شو سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه الناس يوثي ثلاثويات الناس الناس الهواء كتخدم ذاك الناس ولو كان كخامي كتخدم ماشي داك داخل الجامع الناس داك تخدم خاطر ذا نشتاقي فين سيدي ربي الخالق سبحانه وتعالى يفكر النوافل باش نخدم في الكخام ماشي ديال الجامع الصلوات المفروضه ما تدخل ديال الجامع ديال المسجد ولكن النوافل يقرض لا تجعلوا بيوتكم مقابر إلا تظلت النوافل ما ذكر الدير ولاش اخامي كي تسمر هذيك الرصاص تظل فوز من سيدي ربي تظل اين في كيوفق سيدي ربي وين دينا نسعى الاخلاص للعمل ايه مثل
إذن الإنسان اللي قد يعقيب اليوم ودي السكانية راني مانيس باش يكشم الرياء. أيوب السختياني رحمه الله هذه قال ديال الموعظة من بعد يتسولوا ديال الخشوع، ولكن يوجد عند السقارنة يكشم في الكلام هذا كويس ينيس سبحان الله ينيس لا غريبا ينيس الراميح ينيس الحريقه ينيس الراميح نسى ماشي ديال الحلميتي أكفذ من سيدي ربي ما فيك تسرو باش نظر سيدي ربي الخالق يتمقى يدخل يقويه. الرسول صلى الله عليه وسلم قال إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم وإنما ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. ودي تمقى صورتنا ودي تمقى يرى صفتنا ودي تمقى غارويه ونا أكو ذا الأعمالنا أي مثلا. إذن ما تسعود النية السنة يمكن مسائل ما في ضربهم لو كان سعير أتدخل الفقراء المساكين أتزربوا هنا يضروا المسكين أروح هذا الشكا سيدي ربي يخزر هذا غيقول كيف كان أجر قويلك نتمنى ذاك ندخل خاطر النيين تخدمي يزرى النيين ما تصح، ولكن إن تصدق الله يصدقك. ماذا قال السعيد الصدق ذو خلق سيدي ربي أهدي فيك الأجر غفين أي مثل ديكي في قال الرسول صلى الله عليه وسلم إن الصدقة السر تطفئ غضب الرب. ما تصدق بصح تقول خير بيض الفقير المسكين صح السكر نرش قاعدين بخمي هذا السكشم الصدقة ما داخل يونو كزرارة إنك ثقيل إنك تسلوسوي الغضب من سيدي ربي. صدقة السر وشوي كيزار الحاجة ربي إنك ثقيل تسلوسوي الغضب من سيدي ربي. أي مثلا أشحال من العباد الصالحين اللي كيحب يخلق يونو ثني السنة لنا ميدا اسمي موثل يبان الأعمال يبان تقرب الغير سيدي ربي الخالق سبحانه وتعالى. كما مثلا إذن الرسول صلى الله عليه وسلم كي قال إن أخوف ما أخاف على أمتي الإشراك بالله. أما إني لست أقول تعبدون شمسا ولا قمرا ولا وثنا ولكن أعمالا لغير الله وشهوة خفية. من حديث شداد بن الأوس رضي الله عنه إن الخوف ربما في الأمين إن الشرك الإشراك بالله إن ماشي الشرك بالله معناه أتعبد الصنم أتعبد تزرع أتعبد التجرع ما كنخدم من المشركين ما أتعبد ذا قول تزيرين قول قطش ولكن الإشراك بالله ما تخرج العمل باش يفوز من سيدي ربي أتصدق الزاتي غاشي باش أكتوي نقبا ونسان باش أتخمض يون العمل باش أتسعود الشهرة أتسعود السمعة باش تحلل كونفيونس الغاشي أي مثلا. إذن أنشتي ناقل ذي نسعان أزاد مليح يقرد أبي سعيد الخدري رضي الله عنه إن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله حرم الجنة على كل مرة. خاطر كان يتمثل لا عندك خدم من العباد ذريه يحرم ربي في الجنه سبحان الله. خاطر كان يتمثل كان يخدم بابيش مره اكو يروح يقرب قويس وقدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. خاطر مريم اللي العبد يصوم 100 سنه يوصم 100 سنه يصدق يقلب غير اخر كان دينا مره يروح هباء منثورا ماشي ذا خسار واجب قد يعطيك دونيت نخسر مرة دونيت وريف وشي ملكين ولا شو وسير مثل وجنيفان ولكن الخاسر وينك خسر لي خاطر قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. إذ وجد الخسران المبين إذ ولا يخسر لي إذن خاطر كان سيدي ربنا الخالق سبحانه وتعالى أيجينا بلنا الإخلاص ذو كذا الإخلاص ماشي نصف الإيمان ولكن الإيمان كله. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. سبحان الله. هذه الشيخ ما كان قال شحال من العلماء يحفظنا القرآن الكريم الخيار ديال العباد وين يحفظنا القرآن الكريم. قال الرسول صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. ولكن الإنسان الذي يسعى الإخلاص داخل التعليم يسوى القرآن الكريم الذي يسعى الإخلاص هذه الدوم الشيخ المعلم الأستاذ هذه يوم الطلبين الفارس ديك الشيطان الدخل كويس أسيني خزر كان المرتبة من سعيد وذا نشتاق في قرن العلماء سنفكر برحمة كم طيرت طقطقة النعال من رقاب الرجال مرت الحون الفارس أسي قرن كيني إنسان إذا غنبضا إنسان كرادين ديال أعمال يغلى صرحون أي مثلا. الإخلاص ذا العمل الباطني اللي يذكر ديال القلب إلى قناعة حقيقية ماشي كي يعجبني حاجة ماذا قلت خدمت الشعائر الدين مرة ولكن إلى أسوق ضلع في الإخلاص الداخلي مفوض مربين ما يخمض يعني العمل ميزي قوي
أهدر أفوذ من العبد أدخل من أفوذ من سيدي ربي أفوذ من العبد أفوذ حسبي من يكون تعدى يا رب. لا نسين الطلبة سيدنا كريم دخلنا المجالس العلم للسلف الصالح سبحان الله يسمعوا نسين كيف يوم القرن السليم أم بعد دخلنا المجلس العلم قرن القرآن الكريم أكن الحكم الوقت يسر وتعليم يوم ديكسن يسعى أماكن القرن الكريم راه موفيس فريكونطاسيون يسعى الرفقة ديالهم والسفغ أنت تدري من المجالس العلم وكنت يتبع بريد الخمار وإن اليوم يقيم داخل المجلس العلم يكمل القرايه رميد يفوق ذا الأستاذ يتعلم القرآن الكريم ذا العالم التفسير أكيد. من بعد الحومه زمان الميون بوغال يوم طالب منين يقيم لك داخل المجلس العلمي قال يغاد الصغار يسعى الطلبه يوم واش بسن سيدي ربي يفقد داخل يدون سنه الطلبه من بعد اكن يكتدو الجهري يولى وين كني يقرا كني يتبع فريدنا الخبر يولى مستلقيا نفسه الجهري يسوى المزمير هذا حال ولكن العقل مازال يشجع على كمان يسخمين أكن في زران أم يعقين عقلي أن ينتقد غرس خاطر ما دينا السليم داشي مقارن السليم يقرأ في سيدي ربي ولا تخزيني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. القلب السليم ذا القلب ويسعى لك لا من الشوائب من الشرك ولا من الكفر ولا النفاق ولا الأعمال غير الصالحة. ذا حبيب سيدي ربي ما تيبغي غير الرحمن القلب أختك في ربي جميعا يتبذل. إذن السليم هو ذيك سيما أذي سيما ربي ذي الدنيا وذي سيما ربي ذي يخرف هذا هو كذا السليم. إنك انتقد الأسكراني غرس انتقد غرس يمثل ديوان يدوس الطلبة انتقد غرس الناس يا سليم خزر كان يتمنى الناس يا سليم الناس أنت سليم وأنا سليم فالله أعلم من السليم. الناس كتشيني سليم ونكيني سليم الناس ولكن ربك زرنا نوين السليم باش نعقل خاطر ماشي وديني وكذا شي من قاردين العلماء سنفكر بالرحمن ذا المثل باش يصير الانسان ذا الاخلاص غير الشيخ الصغيرين القران الكريم يتساوي 1000 طلبه فارس ولكنها طريقه الاخلاص داخلنا غير إلا قد يعني ويسس داخل ماذا قلنا أفوذ ما ربنا فيك خدم باش يصير ما السليم الغاية. إذن الناس أنت سليم وأنا سليم فالله أعلم من السليم. الكريم مثلا إذا أذي يشار العبد أوليس الإيمان أذي يشار أوليس ذا الإخلاص أفوذ من سيدي ربي باش ما تصعب الإخلاص للعمل سيدي ربي ما كيف الفركة من المسلمين يتقابلين أنت النظام يمغيم أتسخطف دولا ون أرى تسخطف ما ذكر تصعب الإخلاص ديال العمل صعب الإخلاص ديال العمل هذه أملا هو اللي غادي يغيم ديال الوقت اللي نموت في عالم خلاص أهدرنا قيم كيف ولكن ما تصعب الإخلاص ديال العمل سيدي ربي كيخدم يميح أما كنخدم الملح الماكلة كيخدم سيدي ربي الملح والسلاي العمل باش هذا يمغيم إلا يون من العلماء الناس نفكر بهم الرحمة أما ذويدي لا أما ذويدي يروح قناص الدكتور عمر ديال الخليج يروح الولايات المتحدة في مرتكي أمريكان الإنسان يلعب الفقيه يسعى الدكتوراه ديال الفقه ديال الشريعة الإسلامية يمكن غير العلماء دائما ويقيم كثن أمكان دهدون العبد غير بريد الدين ذاك اثنين الفعل العلم ولا قرار روحنا كل شيء يقين ولكن طبقنا يدينا الرسول صلى الله عليه وسلم لئن يهدين الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم إلو ما يهدد سيدي ربي يوني عبد فويه خير وان سيدي شرقي طيش حاش ماذا قال يغيه يقول دينا الدكتور عمر الإخوة إلى دينا من بعد خشمنا خدمنا المجال الدعوة مجال فسيح ديال الولايات المتحدة أنا كنا نحمد ربي نشكر تسموا التنسيم ديال لا تسموا لا إله إلا الله محمد رسول الله نخدم الشعائر من بلا الخوف نخدم ديالنا ذاك نيتي حي نحمد ربي نشكر سوى الناس الدكتور عمر الناس أصرح ريون السجن ريون يحبس أصدهضر بهم محبس أما كنخدم لجميع بلدان العالم خاطر لي كريمينال يكشمن ديال المجرمين يكشمن السلطه ديال مورتينا المجرمين يكشمن الرغي الحبس حاشا وين يخدمنا كذا وكذا البعيد رجل يجي مؤمنين من الجرائم يبقى لنا الدكتور عمر تذكر بسيخه يقيم كيما فوكاسيون وسكشمن 60 محبس يستكشمن هذا
وسبدلت سين الشرطه لا بوليسي اللي يقيم داكاي ولا يقيم داك الجهه النظام باش افعسل نستخدم على الضر ويجينا محبسه كان يديروا كاس نهضر باش نخزر دائما الاخلاص الدقيقه غادي يهضر الانسان المخلص يف مليون السوايع واحد بسالك فيش يلعب بس على الاخلاص وديت وتسمع لا تقارن ضوا دي محال يقريني دي قاعه المخلص سيدي ربي يخدم ماشي بركه من بعد يهضر في 4 5 دقائق يكرديون محبوس ديالنا مابوس يناس يا دكتور يناس بغينا يتسوى يكشف الاسلام كان يخدم إذا الداعية يفرح إن سبحان الله وش الملك لنا السؤال علمي كان باش غادي يصير كي يكشف الإسلام لا يبغى يكشف الناس لا الناس غادي يكشف مع الإسلام الناس أتشهد لا إله إلا الله محمد رسول الله أتشهد الشهادتين الناس تصل في ضمانك أقدر مني كتخدم يشهد الشهادتين إن مازال يكفوك وينا يرد ويسين مازال يكفوك ويسين يرد ويسياده مازال يكفوك ويسياده يرد ويس 4 مازال يكفوك ويس 4 يرد ويس 5 ويس 10 ويس 11 ويس 20 ويس 26 سبحان الله تشرك للصالحين تشر شهاده لك لا اله الا الله محمد رسول الله اي فرح دم قرحه الخرشون يند هذه حكومه كزاين يند التصغى ديال الفرح الكيضني سبحان الله 26 5 دقائق كيس ربي البركه وسلايس 26 خاطر اذا قال انا كريم داخل الميزان كاين ما انا عايش 60 سنه داخل الاسلام ودرت ما لا يون وتقرا لا ماني كرويه خزر ماشي تسكش غير الاسلام اشحال كيدير دفعان غير داخل المسجد اشحال كيدير دفعان شهاده لا اله الا الله محمد رسول الله ما تصعيب الجارين كذا صراني انا غدا يهودي غادي تسكش سل الخير سو سلاي الهان سو بالتي هي احسن تسكش غير الاسلام ما ذاك اللي يعاش الانسان لا عمر يسمى الله ودي شمال وتيدي في عالم ولا يون العبد غير داخل الجامعه ويشهد لا اله الا محمد رسول الله الى قد يسروا سيدي ربي سبحانه وتعالى 26 يند ذكرنا التصغير الفرح يند ولكن بالضبط كان ساقم يند تليفون اي تصوني يند راه سوالي يند دينيه كاين بغا كان كيتسكشي يتفكر الاسئله في الدين في الاسلام يند الناس معليش يند الناس ما نزل يعيشها تروح تيدا في داخل المسجد دائما في الاخلاص والاخلاص جدا الدرجه إن داك ديك الوقت اللي العيشه يند من الظل يعيشه يند وقفي العيشه يند انت هادي تسكن كاين يتسرغس يند ديالن كاين يند تكنيزيتي والجهد هذا يند يروح ساكن ماشي مدي هنا يسوى اسمها بروكن انجليش اذا اثر تكنيزيتي نيا الشين كيس يسوي يند أكن يبغى يند تيتسئل يند كي يتسرى راسه يند من بعد الألم يقول يند الناس يسبحون كنا نروح الزرغي عيشة مادة الفك أن كمية مسلين كيك يند الناس ما لقنا مويا شغيف أسدوني ديال الجماعة كان ذفير الصفوف أسحضر دينا ما ننزل صار كيف العالم العقيدة خطر أين يبغون أكن يبغوا يدين العملية ديالهم هذه يسعوا كرا الرباط هذه يسعوا يسمع كيقول كرا مثلا الحراسة كذا وزميلات تسألن العالمية وزميلات يقمت للقانون يمنعت للقانون شجعت لي باش تتعسل وزميلات هضر وزدهرنا لهم ولكن ذاكيني ينادي من فوق نسلم ذي العيشة من تسلغ ولا يتعقد فيه ينادي تسلس طيق طاقش تيس ينادي نكاد مرة غروص نروح غروص باش يقدر انا كيدك ينادي اليوم بغينا تشهد لا اله الا الله محمد رسول الله ينادي الناس مرحبا ينادي القيض ينادي الاذنان ينادي باعلى صوته ينادي يعقد اشهد ان لا اله الا الله وان محمدا رسول الله سبحان الله ينادي الدكتور عمر ينادي من شبكنا داخل الجماعه ينادي مثوالا الى الناس شتيني سندك زرين سندك ويا ينادي له يخاطب السنان لا عمر دوحه لا عمر نظام كذا لا عمر يتولد اسمع يكشف هذاك لا اله الا الله محمد رسول الله ينادي ثباعيه ديال الدنيا تزرب وكن الكرغره في الصلديه الصحه العقديه اللي كاينه هي وندير الحراس لا بوليس كاع سنكنا كاع سنكنا في محبسني باش وكيتسنى الى الناس كيون دي سنين كاع سنكنا غسل قانوني من عين ولكن ويجمر القانون هذه من عين دي قال الدكتور عمر الشمال داخل كويس أجمل شهد لا إله إلا الله محمد رسول الله إذن الإخلاص للعمل أي مثلا ذا نشتاقين غنفان وذا نشتاقين أغدي وينين الهام دوني وذا نشتاقين
مثلا شكين أغديوين أين أغديوين أين عندي يقرض أخلاق عزيز سبحانه وتعالى إن دوا ما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولا سوف يرضى. 5 دقائق يسني في كاف خزر شديك شمال الإسلام ما صعب الإخلاص ديال العمل صعب وليك يصفى القلب السليم أدي حرق سيدي ربي غيدور أفويني غادي لمكانها إلى قال العقل الكريم آية مثلا رجع يا ربي من المؤمنين حق الإيمان رجع يا ربي من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا الله أستغفرك وأتوب إليك وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.